تصيروا قلاجو. انت في واحد كاتب ناقصني بس 950 لافتح live، معناته انت قديش جمع 50 يعني؟ تخيل اللي خلقك انا. وائل ملك جمال. ملك جمال طارق. يا حسين مشان الله حطوا صامت، حسين رنت الواتساب والله مزعجة. ابو جندل كيفه؟ الحمد لله بخير ابو جندل. لك ما بعرف وائل ليش لبس الخاطئ يا اخي؟ سامحناه بالحكم، لك يا اخي سامحون، الرسول بيسامح. يا زلمه ليش دبقتوا الخاتم؟ هلكونا. يعني ليش دبقتوا لي الخاتم؟ لا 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 ناس بس. okay ماشي يلا قول يا رب. وائل كيف تعلمت اللغة الانجليزية واتقنتها؟ بالسويد. السويد. شو كلامه؟ كريستيانو طالع. شو له كريستيانو مو راضيين هلا، ما عاد فاضي له، هو وميسي مو عاجبيني صراحة. لا لا ما عندي حد. عادي ماشي. وش بدنا؟ عم ارجع حس قال لي اجا. هاي وائل. شو قال لك؟ إيه طب خلينا رح كفي الحكي معك. كفي كفي الحكي كفي عادي، خذي خذي راحتك. عم قال لي تعرفي شغله انه انا الف كتير بعرف كتير نجوم بس اول مرة بشوف القمر. عم تقول لي thank you هيك وصار يعني. بس ما له حق بس شبك بالقمر، لازم بالسما كلها صراحة. عن جد يعني. يعني شلون قمر يعني ما له حق. هي انت لو رفرفتي بتطير. كيفك؟ بخير الحمد لله. من وين انت؟ انا لبناني. بس والله حس بتعرف انا بحس حس ما بيحكي غير الصدق. كذاب اكبر كذاب. صاحبي وبعد. بس بهي حاكي الصدق. اول مرة يمكن يصدق، يمكن. شو يمكن؟ شو مو شايف بعينك يعني؟ شو مو شايف؟ شو هو شو حكى بالاساس؟ عم بيقول شايف كثير نجوم بس اول مرة بشوف قمر. كذاب. ايه انه هو يشوف يا هيثم، وهذا اللي بنخبرك اياه يا هيثم. اللمبة قصده. ايه اللمبة. ايه كانه مطفينا شوي. هو شوي عنا خاف. طب ما تشغل ضوء ابيض بقى؟ لا هون احلى. شوف عشان لانه بدكم نلعب جولة؟ احنا ما بنلعب جولات والله. شو بتسووا؟ هذا رسام وانا بغني. هيدا رسام. مو شايفتيه؟ مو شايفتيه على التيك توك لوائل ابدا؟ بلا هلا بس شفته مع مين شفته؟ كان مع حدا من رفقاتي. بيمثل هو بسوريا، ممثل كمان. ممثل okay. طيب تعالوا ندخل جولة، انتوا بتلعبوا من احكام او شو؟ لا انا ما بلعب. ما بيلعب هو احكام لانه عنده جولة رسمية، عنده جولة رسمية. ما عندي كيف، ما بحب العب جولات لانه عندي جولة رسمية عم جهزها. عنده جولة رسمية فهو واعد الداعمين انه ما يفتح ولا جولة. okay يلا ان شاء الله بتربح. okay باذن الله تعالى. رح يلعب ضد واحد اسمه طارق، هذا طناري. شو ساوي؟ طارق TMX. طارق حسكي، واحد اسمه طارق حسكي. بيغني راب؟ لا طارق بيحكي شعر، بس بده يلعب ضده جولة نار يعني. ايمتى الجولة؟ الجولة ب 24 الشهر. اي ساعة؟ الساعة 9. طيب عم تسجل عندها عشان تيجي تدعمك. إيه، بيجي عندك ان شاء الله. مو بس ان شاء الله لا يوفق. اهلا وسهلا. بس والله طارق شاب محترم يعني. طارق محترم، لا تلعبي ضده كثير. يكون انت طارق. انا طارق ليش؟ okay. ليكي يلي بده يخسر بده يصبغ شعره رمادي، مين بتحسي بيلبق له رمادي اكثر؟ ليكي يلي بيلبق له رمادي لازم تدعمي الثاني، يعني مثلا وائل بيلبق له رمادي لازم تدعميني عشان وائل، والعكس صحيح. بحس والله وائل بيلبق له رمادي، شوفي ابيض، شعر رمادي، jawline بيشبه سفل رجلي. شوفي ليك هو عن جد وائل بيلبق له رمادي. ما بتشرفني حضورك يا نايا؟ هلا انا ماني داعم يعني قوي، انا ما بعرف يعني لا يعني مو بس كثير. انه بيجي انه هيك بكون معكم وهيك وبحضر بتشوفي الجو. الحماس يا عين عليك. ايه، واذا قدرنا يعني هيك ما بنقصر معكم. لك ربي يسعدك، انا عم بمزح معك. اتش ها حبيبي عندي عم نمزح بالحكي يعني، عم قصة ولا جولة يهمكم. رسمية وكذا مزح والله. ادم شباب، جولة. شايفت لك هلا تذكرتكم، شايفت لكم فيديوهات. مع بس راسي مش عم والله. اتذكر يعني ليش لفت لي نظري وقت الفيديو، كان مع حدا من رفقاتي بس مش عم اتذكر. ايه ايه ايه، هلا تذكرت مين. مين؟ مين؟ بنت. شكلها حدا من رفقاتها بس متخانقة معاهم. شوي، مش لا مش متخانقة معها لا. لك انا يا نايا انا بقرا العيون. بس انسى انسى. انت شفت؟ بدها تذكر أنا الاسم هي بس تابعت مترددة، كنا. تشد عليها شوي بتحكي الاسم، والله هي تحكي. لا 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 ما راح احكي والله. تيمار؟ لا مين، ما بعرفها تيمار، مين تيمار هاي؟ تشرفنا نايا و حدا ثاني. ايه okay وائل انا تبعتك. خلص انا هيك رديت لك اخوي. يلا بدك شيء؟ سلامتك. يلا دير بالك، bye bye. محظور من التيك توك وتحس. يا اخي بالله شغلنا الضوء الابيض. هلا بشغل لك الضوء الاخضر. حاطط لي صورة حوت، مفكر حينزل لك حوت؟ شو شو جي؟ لا هلا هلا شو يا بطة؟ شو بدنا كريستال؟ كريستال؟ يعني بس انت عشان نوقف. المشكلة انت فورا بترتخي بعرفك. انا اخوك والله شد حيلي، جربني. يلا. جربني، افحصني. وينك كريستال؟ جربني جربني. شباب روحوا قولوا لا دهواني. شباب ملك قولوا لكريستال وائل بده اياك. اكتبوا لها طارق معلمك طالبك. قولوا له وائل بده اياك انزلي من جولتك. بيقول لك طارق تعال شما يشمطك. لا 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 هي اوعى، انا ما بطيقها يا زلمة. يا زلمة يا زلمة جبينه جبينه بنلعب عليه tricks. تحسوا ريحه بلم. عن جد ريحه بلم. ورجيني ورجيني، خلص خلينا نحكي مع العالم. شباب ضيفوا وائل، ضيفوا وائل خليه يصير 2 مليون. شباب ضيفوني ضيفوني. ويلي مو عامل follow اعمل له follow عشان يصير 2 مليون، نعمل sky راي sky diving sky راي. مين اللي شاقل بالك؟ شاقل بالي، كلهم شاقلين بالي. شو الاخبار؟ وانا اموت على شواربكم المعدلات. ابطلك جولة رسمية، جولة رسمية بيني وبينه يا ابطلك. 24 الشهر. جولة رسمية بينك وبين منو؟ مين بده يصبغ شعره، يا انا يا هو؟ رمادي. خيو اسمعوا، الجولة بين منو من راح تكون؟ أنا بيني وهو. وبينه. اكيد. يعني بده يخسر، بده يصبغ شعره ثاني يوم. 24 رمادي. الشهر خلاص. لون رمادي. الشواية والجزيرة والشعب الشرقي والعربي وكل واحد يلبس ثوب وكل إنسان يحط شماغ على راسه مع وائل نطقا واحدا وتصريحا انت تعرف شو يعني وقولا واحدا. طب ليه الخليج العنصرية؟ العربي، انت تعرف ليه الخليج العنصرية؟ العربي والعرب والبدو والعالم وزحلة وشتورة ولبنان كلها مع وائل. وانا الكراد بظهري خيو. على راسي خدي. فلا يوجد بلد. على راسي الشوايا وانا بلبس الكراد على بظهري راس كمان. الجميع، لكن احنا على مع راسنا ابننا الأكراد. خيو. عم تعمل عنصرية يا ابطال. لا لا على راسنا لا، الأكراد. على راس الناس كلها. ايه انا عم تقول الشوايا مدري شو كانت مع وائل، ما بيصير. خيو عنصرية. شوايا قوايا صراحة. يلا حيو يا ابطلك شباب. انت ايش قد مجهز لي ابطلك؟ خذ بقى. والله اني ما احكي، بس اني راح افوت وادعم. لا ابطلك، ابطل انت لازم تضل محايد صراحة. ما ابي محايد، وين محايد؟ عجل الشغلة. ابطلك هو اللي قال لي اطلع. طب اسمع، طلع ابطلك يطمخ. طلع مين؟ والله قلت له اطلع جولة رسمية كلها طلعت، اطلع. باذن الله، بس مين بيلبق يصبغ شعره رمادي؟ مين؟ انت. اخي لا تخلي مين يلبق له. لا، لا. بدك تصبغ هوا. قرب لي بوزك. عم بسأله انا سؤال، هو الدعم لك. اللي يلبق له، اللي يلبق له الرمادي انت. انت دعق لك اسمر مع رمادي تطلع علبة بلسم. خلص. على اساس انه انت الابيض الاشقر شقلفت. ما يطلع لك عندي انا وقتك. اقسم بالله ما تلبس اصفر تطلع مثل الموزه المعفنه. خلص. يعني مثلك. لا انا ما بلبس اصفر. يا الله يا طارق، طارق. شلون زبطت معاك غيو؟ مشت ها؟ شو هي؟ الدنيا. معلم طالما واحد بيضل ورا حلمه بيوصل. يلعن ايه موضوع الحلم هذا شغله طويلة. ايه. خيي بس كل واحد اقسم بالله العظيم لا تصير جولة تاريخية يا طارق، لا بإذن نصبغ الله شعرك تعالى. لا نصبغه. باذن الله، والله ما عندي مشكلة، دغري بصبغه انا. طارق بصبغه. صبغة الشعر راح تكون بس بال live ولا يوم يومين؟ لا لا لا، شهر بدها تضل شو رمادي نظامي، صبغة نظامية. صبغة نظامية معلم. لون رمادي نظامي عند الحلاق وكل شيء، يعني شو مو عجل بخاف. شوف لك كمالة، شوف لك كمالة، كمل بضاعتك كونك شهر رمادي. لا مع الشوارب والدقن. لا اشوف زادين بلوزات حركات، اطلع تفضل. ليش بالك هذا مو مرة صبغ شعراته؟ اطلع والله تفضل، مرة خلي صبغ. العالم خلي العالم تشوفك. والله صبغ مرة. ما بتذكر. بلا صبغ. ولك انا ما نصبغ، انا اصبغ اموت. طيب خلاص. انا الشوارب واحط عليهن شو اسمه، احط عليهن شاي، شاي هذا العشبة السوداء، افرك عليها الفرك. خلاص معناها بطلاق. والله شدهم عليها وضبطهم الوضع وسووا فيديوهات. هو هو راح هو تنزل. إن شاء الله بكرة، إن شاء الله خلاص، بكرة. كسح. ان شاء الله بكره. كسح كسح. شنو وضع الحب هسه تيمار والربع؟ خلي شنو على شيء على الله شيء. يرحم اهلك. يا الله ابن عمي انا يهمني اسالك، بدي اسالك. الله يوفقك معلم جميع. احنا شو بصير ابطلاق؟ اذا بيحكي الموضوع بصيروا العالم يصوروا مقطع وائل بيحكي فيه، بصيروا يقولوا وائل بيفتح الموضوع، عرفت؟ الله يوفقك يعني بصيروا الجميع. يضربوا بالمي العكره بقى. الله يوفق الجميع، ولا بدي اجيب سيرة حدا ولا شيء رجاء. يا اخي والله يا ابن عمي حس بيك. شو تحس بيني يا اخي؟ شو فيني؟ يا ما ما شيء والله، أعرف. عايش مبسوط الحمد لله. والله عايش مبسوط وحياتي مكملة. بالعكس مو حاسه حليان. اي والله حليان، دحك شوارب ورفعانات. هلا ابطلك كانه عنده jawline. ابطلك عنده jawline. شنو jawline؟ هيك من هون مثل وائل. الفك. دور هيك، يا دور هيك. كنا يا ولا احنا كنا ايش original. والله اقسم وحياة القران لاحظت انه كل اهل الحسكه والدير عندهم اياها. ايه احنا عندنا original يا ولا original، احنا كنا هيك. إيه، اقسم بالله كل اهل الحسكه والدير. عندنا على طول المشي هيك. إيه الساحل يعني. الساحل اي الشرقية. يعني الشرقية. الحسكه والرقه والدير. الشرقية. الشرقية. بعدين عندنا طريق على طول عندنا بالمشي هيك. ما تشوف لي والله لا امشي هيك. هذا هيك بيمشي، ها والله هذا هيك بيمشي. ايه هسه طارق هيك يمشي تقول مسحر. والله تخسي. انت تقول عن الطلق على تركيا؟ الطلق وين لازم يجي لعنا؟ تعالوا على تركيا، اقسم بالله احلى جو. والله ان شاء الله. والله داحين كل يوم اني وبيطار، شارات المرور تعرفنا اكثر من الناس. يا الله يا بيطار، واحلى ما بيطار، انا ظابطة على الستوريات من عم بيكون. بيطار احلى عالم. ها بيطار لا ابو ضاي. اي والله. شنو الشاي هذا يا اخي؟ شاي اكرك عجم. اكرك عجم. نفس الشاي اللي هنا وعندكم وعندنا؟ لا احنا الشاي تبعنا. لا الشاي VIP. التركي، الشاي التركي غير يا اخي، تبع الاتراك غير. يا اخاني ما قدرت اوصل اوروبا، قضبوني. شلون؟ شو رايك نجوزك وحده باوروبا؟ ابطلك. اقسم بالله اكون ممنونك وانطيك انت شو تريد انطيك. وائل هون، وائل هون خاتمة للعبة. لاقي له وحدة لأخوك أبطلك تكون أوروبية، اطلعوا لهون تعملوا لهم شمل، تكون عمرها 50 والله شوف 60، عندي 50 عندي 60. واحدة عمرها 70 سنة بطلق. 70 سنة اقعد معاها سنتين وتموت. وتاخذ الورثة. يا سيدي انطيني سنة معاها بس اقضي عليها خالص، صفي تراب. اعطيني بس سنة ها، وبصمها على كل شيء، حتى صابع رجلينها بدي ابصمها بيهن. بدي اياك الملكة. يا حسين ما ضل قاعد هنا دحق اللي مقابل البراد وكله كل يوم. شو بقى معك بيطار؟ بيطار يبعد عني نص ساعة، كل يوم بدي اروح تاكسي خري من الطلاق لازم انت تكون شتاري لك شي لامبرجيني بقى. والاخوي يعني ما عندي غير رحمة الله، شو تفكر يعني تفكرني طلع طلع تحت البلاطة طلعهم. اي تحت البلاطة ما تحت البلاطة، تفكرني مثلك كل يوم اشتري شغلة وكرسي وبيجمة، انا فقير اخوي. والله يا ابطلك نظاراتك اذا مو حقهم فوق ال1000 دولار مع اسمي طارق، انا ليش شلون يا غريب؟ ايه والدليل هذا هذا هذا. وين نظاراتي حق 10 ليرات تركي، هيج منظر. بس ليك عامل ابتسامة هوليود ها؟ انت مسوي ابتسامة هوليود؟ ايه ايه. هلا شنو هلا؟ شو شو ثلاثة تندم. وضحك قال لي شنو الدرجة اللي تريدها؟ قلت له بدي ابيض شيء، قلت له لانه يعني يجوز بالايام اسود، خليني ظل بيض. بس بالبالك بالبالنا نحن اذا اسمر وسنخ بيض بيطلعوا حلوين. انت بالضبط يلبق لك يا طارق. هون بقى استلمني بقى. شنو انت حواله تستلمك؟ عم يعني عم بتجنبك يا محمد طارق، انت بدك 10 ابتسامات. ملزقين ببعض يا زلمة، ضروسه ضروسه تحسن طالعات توب 1. الله يسلمك يا ابو طريق. رد له ابو طريق، رد. قوم وقف الطلاق، قوم وقف والله. ليش اقوم اوقف؟ بدك تحتمني مثلا؟ قوم وقف، قوم وقف لك. ليش؟ مشان الطول؟ ايه. انا طول منك. قد ايه طولك؟ 173. ايه. محمد برج. ايه ايه ايه. شفت لك فيديو ماشي انت وبيطار رجليك مثل وصلة ال USB. تعرف بيطار ايش قد طوله يا ذكي؟ قد ايه؟ بيطار قصير. بيطار طوله 186. طيب شو رايك انه انا طولي 185؟ ايه شو اسوي لك؟ والله بطلق طولك 173. هلا وائل، وين انت رايح؟ وائل انت مبين على جواكيتك. انا 176. ها. بعدين هذاك النهار شلون تبحثوا لي هذا يكاوني هذا؟ مين؟ انا حاط هنيه باذنه. عمارو؟ عمارو كاونك؟ كاوني وهددني، قال لي وربي لا اسوي لك فيلم. قلت له علاش خربت وائل؟ والله بشرفك عم تحكي؟ ضربنا فيديو والله يا ابطال خرب. يا زلمة تصور خلاص بتسكروا الموضوع. قلت له انا ما اعرف اسكت، قلت له انت خربت وائل. وانه يقول شنو؟ قلت له no way، no way. ايه هو البلا منه جه والله منه. ترات. والله منه فوق 3000 فيديو سووا ترند، عملوا لنا قالب CapCut يا زلمة. اقسم بالله العظيم يا زلمة حاسوكم حوسه. بس اول ما خربنا شي فيديو قال لهم هدول ربعنا ربعنا هدوا عليهم. والله كبسني فيديو ابطالك. بعرف شفته. والله ابطالك ما كبسني. انا اسوي والله والله وائل طيب ولو شب الله يوفقه. حبيبي يا وانت طارق والخيول لما تسوي المسلسل؟ معلم هلا ما في فترة، هلا بتوقف شوي المسلسلات. هون اعلانات هلا. هلا اعلانات، تخلص المسلسل بظبط هلا اعلانات. دعاية دعاية على لا لا، ولا صوروا مسلسل انتم وجمعوا الشلة هاي نارو والشباب والعالم وكلها كلها. ابطلوك يا اخي، لا تذكر اسم حدا، لا تذكر. المشكلة ما عم يذكر غير اسماء الحروب. والخيو اجمعوا بعضكم وسووا مسلسل باوروبا اقسم بالله. والان انا بدي اسوي فيلم، قصتي والله العظيم شو والله قصة بتصير فيلم. بدي اسويها فيلم. شنو قصتك؟ سولف. قصتي اللي صارت كلياتها، عرفت؟ والله اذا ما اسويها فيلم انا ما اكون وائل. بس ضحك، اهم شيء لا تنسى لي اللقطات تبع التيك توك و slow motion. هو هذول كلياته بدي اجمعها واسويها فيلم، عرفت؟ عم بكتب السيناريو انا. الله، وطارق ماسك حبيبته يركضون slow motion بالحديقه. مو أنا. كومبارس طارق. طبعا طارق راح يكون بالمسلسل شو اسمه، نقال العلوم. مو انا اللي عم مثل. انا بحمل شناتي. مو انا، لانه الشخصية الثانية الرئيسية ما راح تكون تمثل، فما مو انا راح امثل، راح اختار شخصيتين هم يمثلوا شخصيتي وشخصيتي الرئيسية. انا امثل شخصيتك خويه. انت شخصيتك نظامية. جيبني انا وجيب لي بنت. لا شخصيتك انا جيب لي انا وجيب لي بنت ثاني وانا بنت. والله لا اسويها وها. قد ركب عليه؟ ما هلا لا بدك تكب مصاري. بس بدي الاقي sponsor، فينا الاقي sponsor. انا اذا لاقي sponsor ات كوم، sponsor هو sponsor ات كوم. تقدر تلاقي 1000 sponsor انت. يعرضوا لك اياه. يا محمد. تعال تنجيب ريم الفيصل. مين ريم؟ اهلين بالشيخ ريم الفيصل، يا مرحبا. هلا والله. شو اخبارك؟ انت وحده ولا اثنين؟ هدول اثنين ولا وحده؟ ثنتين. ثنتين. يا الله ايش قد حلوات. عيوني. مين اللي يقول قد حلوات؟ قول ما شاء الله. حلو، انا ما بشخص مني شايفتني يعني الحلو. قول ما شاء الله. ما شاء الله عندنا رابع بس مو موجود حاليا. وينه؟ راح يجيب الوجبة. انا ادور انا. يلا جيب لنا وحدة رابعة من عندك، احنا اثنين باثنين يا اخي احترم نفسك يا اخي. ليش؟ كذا بس احترم نفسك. تمام حاضر. شو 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 سبك؟ يلا يلا 5 دقائق، تعالي ابتسام انا وانتي. من وين جبت لنا العيال العيال والبنات البنات. يلا يلا اشوفك على بس. خير طلال. تمام اطلع، نريد نظل احنا والشباب، اطلع. مين اللي بيطلع؟ ليش بتطلعون؟ نريد نظل احنا والشباب، اطلع. ليه؟ ما عجبهم الوضع الشباب، اطلع. اي وضع اي وضع، من زينكم ترى. ايه اطلع حلوين. ابتسام، تعالي ابتسام، ابتسام، تعالي تعالي. تعالي تعالي انت والجدات بالبيضة. اطلع اطلع اطلع. اطلع اطلع اطلع، الحقين انت، يلا وراهن وراهن وراهن. وش بيكم والله حلوات اثنين هذول. لا فايزة اكله مقلب بحالها، انا تنتين. ترى ما عندي الا الناس اللي اكله مقلب بحالها. إيه، سيلينا جوميز هاي. فكر حالك كيم كارداشيان. هاي جوميز بدون سيلينا. مرت رونالدو انجلينا. والله تعرف. مالك مخدش مالك، شو ماله هذا يابا؟ فكر حالها انا. جاب لنا عرض الازياء له. جيبهم حدا ولو. لا والله بدنا ننزل يا اخي، نروح في حدا يستنانا. وين رايحين؟ في حدا يستنانا. في وضع يعني؟ يلا. الطلق. احبك. حبايب قلبي، انتبهوا لحالكم والتحدي، ها شدوا معي. باذن الله باذن الله. الله يوفقكم. سلام احلى عليكم. طلق. على حبيبي. راسي. اهلا اهلا اهلا. سلام. عم يشمطك.